أهلا بيكم. أنا منى علام، صاحبة صفحة روزز. هنكمل الوردة الجوري البلدي بأوراقها وفراعها أهي. احنا وقفنا لغاية كده في الفيديو الأولاني. ده شريط ساتان 2.5 سنتي. هنحرق الطرف بتاعه زي ما احنا شايفين كده عشان ما ينسلش. دي طريقة تركيب شريط ساتان بالإبرة. الطريقة دي احنا خدناها في الفيديو الأولاني. هنتني الطرف الأخير ده الطريقة دي، هنتنيه كده، ندخل الإبرة هنشتغل بقى. بسم الله. هنظبط الشريط في الجنب كده وندخل بالإبرة في نص الشريط. نسحبه من ورا من الطرفين بتوع شريط ساتان، هيبقى بالشكل ده. ونكمل ندخل بالإبرة من هنا نظبط برضو الشريط. نسحبه من ورا من طرفين شريط الساتان تبقى بالشكل ده. ونكمل هنعمل العقدة الصغيرة دي هنا. بنلف شريط ساتان على الإبرة كده لفتين وبعدين ننزل بيه في القماش. هنطلع بالإبرة من جنبها بالظبط ونعدل الشريط، ننزل بالإبرة برضو جنبها جنب العقدة بالظبط عشان نغلفها بشريط ساتان. نظبطها شوية وهنكمل. هنعمل الورق الأخضر بتاع الوردة. هننزل في نص الشريط بالإبرة ونسحب من ورا طرفين شريط ساتان. لو شدت منك كده مش مشكلة، بترجعي تعدليها تاني.
بنخلص بنقص الشريط وبنعمل العقدة بتاعتنا العادية، بنقفل على الشغل ونقص الزيادة، بعدين بنحرقها بالولاعة ونلزقها كده. نكمل. هنبرم بقى شريط ستان كده بالشكل ده عشان نعمل الساق بتاع الوردة. بنعمل العقدة عادي زي ما اتعودنا ونقصها ونحرقها. هنجيب إبرة وخيط بنفس لون الساق اللي هنشتغل عليه ده، هندخل الإبرة من طرف الساق من الجنب، هنيجي بقى ننزل بالإبرة، هننزل من تحت الساق، تحت الساق عشان الغرزة ما تبانش. تاني هنطلع بالإبرة من جنب الساق الطرف خالص، ولما نيجي ننزل بقى فيها هننزل من تحت الساق، تحت من جوه كده عشان الغرزة ما تبانش. تمام. ونكمل بقية الساق بالشكل ده نثبته. الشغل ده لما يكون في تابلو، لكن لما يكون في فوط او مفارش او اي حاجة هتتغسل بيتعمل بطريقة تانية عشان يبقى ثابت اكتر. هناخدها ان شاء الله. تمام، شكلها بقى روعة ما شاء الله، حلو قوي. اتمنى تكونوا فهمتوا الشرح وتستفادوا منه وتنفذوه. هنكمل بقى بلون تاني
هنعمل الابرة نلضمها بنفس الطريقة اللي خدناها، شريط برضو 2.5 سنتي. نعمل الوردة التانية بطريقة مختلفة شوية. هنعمل الورقة بتاعتها يبقى لها واحدة من النص كده زيادة. دي هتبقى صعبة شوية، بس برضو تحاولي تدخلي الابرة هنسحب الشريط ونكمل بنفس الطريقة. هندخل بالإبرة من جنب الورقة الخضراء اللي عملناها ونشتغل بنفس الطريقة بقى. هنعدل الشريط وناخده على الجنب، ايوه كده، وندخل في النص بالإبرة ونكمل بنفس الطريقة اللي عملناها في الأول. هو الاختلاف بس في زيادة الورقة اللي في النص دي، الزيادة ديت يبقى شكل مختلف. التطريز بشرايط الساتان نتائجه تبقى روعة اهو بالشكل ده. بنكمل الفروع الخضراء بنفس الطريقة. نعمل العقدة هنا برضه اهو، وناخد لفة كده على الإبرة وننزل بالقماش ونغلف العقدة، نطلع من جنبها ونفرد شريط ساتان وننزل من جنبها بالظبط
نسحب الشريط من ورا. تتأكدي ان الشريط اتسحب كله من ورا عشان ميبقاش لسه بقيته ورا. هنعمل الساق مع الوردة دي. بنفس الطريقة برضو. لو ما كانش معدول كويس وتحاولي تبرميه شوية من ورا عشان يتظبط الساق. تمام كده. بنمسكه من العقدة اللي ورا دي اللي احنا عملناها ونبرمه شوية. هنبدأ برضو بنفس الطريقة، ندخل بالإبرة من طرف الساق في الجنب، وبعد كده هننزل بالإبرة تحت الساق نفسه عشان الغرزة ما تبانش، ونكمل بنفس الطريقة لتثبيت الساق. في النهاية شكلها روعة جميل، يا رب تستفادوا منها، ونقابلكم ان شاء الله في فيديوهات تانية من تطريز بشرائط الساتان منى علام.